أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. الحمد لله. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى يا الله القاري صاحب دا ماشوم بختور کی دته د الله تعالی مبارک تکالیف او مصیبتونو نه د الله تعالی سره زموږ د ټولو مرګونو دوستانو د احوالات او چو په امان کې وساتي. الله تعالی دې مدرسه کې خیر او برکت واچي. زموږ ایمان ته د الله خیر پیښ. یا الله والدې ته صحت کامل عاجل نصیب کی. یا الله تعالی شفای کامله عاجله بغیر د تکالیفونو بغیر د ډاکټرانو نه یا الله تعالی د خپل ارق لاړې دارو کی. یا الله تعالی موږ ټول له هر قسم بیمارونو په امان کې وساتي. ایمان ته خیر پیښ کې تر ان راضي شي. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه مبارک.